ما كانش خاصني نوصل قبل، وما عمرني ندمت على الوقت، حيت vraiment ديما كنت كنآمن ان كل حاجة كتجي في الوقت المناسب ديالها، لانه من قبل كان ممكن ما نقدرش نكمل الطريق، كان ممكن ما نقدرش نتحمل، كان ممكن ما نقدرش نوقف قدام les challenges اللي كانوا في الطريق، كان ممكن نطلع مكسورة، وكان ممكن حتى نضيع راسي. اما دابا non، دابا عندي الادوات، دابا عندي القوة اللي نقدر نكمل بها، دابا عندي النفس اللي خصني باش نجري في الطريق. يمكن الطريق هو هو، ولكن اكيد انا ما بقيتش انا. داكشي علاش كنقول ديما انني انا ما عمري تعطلت، وما كانش خاصني نوصل ديك الساعات. never late، دائما الحاجة كتجي في الوقت المناسب واللي انت مستعد ليه.